ما بين طراد الخيل بحومة الوغى وما بين ضرب السيوف وزرق الرماح مر العيون اللي ما زيها زي تاخذ القلوب من نار الحرائق لنار العشق. ألا يا ريح ودي له سلامي وقل له لو على ناري رموني أحبه والهوى يسكن عروقي ودمعاتي على خدي بكوني. والله بعالي سماه اخلي حواف الخيل تدوس راس الكبير بيهم. ولا عادت توصلنا الخطاوي رجينا الوقت مير الوقت عيّا وخاب الظن فيه كل الهداوي. اللي بدي إياه بدي السجر وعربنات الأفراح مش راح أرجعها. بدك تجهزي حالك ورجلك فوق راسك. كم مرة لزومة تموتين يا مزنة؟ كم مرة لزومة تبهج بيدي؟ بتكذب علي بتقوليني مسكينة مقطوعة من شجرة وبالأسعدة وبتطلع جايبتك مصيبة. لا مش مصيبة واحدة مصيبتين. خسي ما ناقص علينا غير الهرج الشين الحريم ديرة الشيخ راجي. إن ما ذبحها نوال لا تبعها بيدي واشرب من دمها. جربي تركينا هي قتلتش تتركينا. سبحان الخلاق تجلى الحسن بوصافه. ما تحلى عيوني إلا بشوفت عيونك ولا يحلى الكلام على لساني إلا بذكر اسمك. وش بلاك يا عقاب؟ وش النبض اللي استحل قلبك من غير ميعاد؟ أنا ضايعة بين الفكر والقلب تعصف بي المشاعر شن الزمن توقف. عفري أنا أختك وسرك. أنت من يوم ما قابلتي وأنت بدنيا غير الدنيا شن صاب القلب. أخذ مني كل الغوالب أخلى بحدها. أنا تباهى بنسبي بين كل العربان لكن قدامك يا العفرة كتب علي أكود الغريب عابر سبي. متى تردين لي يا فجر؟ متى تردين الحضن يا خيتي؟ ما اشتقتي لاختك؟ بدور عليك يا هزاع تدوق الحرمان. ولو اخر يوم بعمري لاخذ منك بثاري يا عقاب واللي حامي حتى لو كانت العفرة بذاتها. وبالغدر بالغدر يا طويل العمر خذوني من هنا. وبليلة ظلمة
لف بيتي وطعني. يا أخوي إيش تسوي؟ اتركتني يا قاسم، اتركتني. صار أبوي الشيخ سلطان عهدا علي، دين برقبتي. ما هو الحب ولا هو الموت اللي يفرق؟ هالكثر كنت تحب حرمتك يا رداد؟ والله ما أدري إيش صار فيني، حس بروحي غريبة عني، كأنها ما عادت ملكي. أحس بقلبي عاندني كأنه مو بضلوعي. لا تخلين حبنا بريحة الدم، أعطي حبنا فرصة يتنفس يا حفرة. يا عقاب لا من صرت ما بين اثنين، بين الغرام وبين رد الطلاي. يا من يعلم وين عفرا غدت وين، ضاعت بها الأخبار بين الحرايب.